أهلا بيكم في حلقة جديدة من سلسلة نبدأ منين وازاي، مساحة نرجع فيها لنفسنا واحدة واحدة. ودلوقتي بعد ما استوعبنا الفوضى اللي جوانا وسمعنا نفسنا بصدق من غير أي أحكام وطمناها، بيجي سؤال: طب أبدأ منين؟ والسؤال ده دايما بيجي في دماغنا كده أول ما بنسمعه. توقعات بقى بخطوات كبيرة وتغيير ضخم جدا أو حركة واضحة قدام الناس. دايما لما بنفكر في التغيير أو فابدأ منين، بيبقى قدام عينينا على طول الناس، صورتنا قدام الناس. لكن الحقيقة إن أول خطوة حقيقية بتكون بسيطة جدا. ممكن تبقى إن أقول لأ على حاجة بتضغطني، أو إن أخد ساعة أتمشى فيها من غير أي هدف، أو حتى إن أكتب كل اللي جوايا في ورقة وأحرقها مثلا. الخطوة مش مهم تكون كبيرة، ومش مهم شكلها يكون عامل ازاي، المهم إنها تكون طالعة من جواك مش من توقعات الناس اللي حواليك. لما تعمل خطوة صغيرة من قلبك بتحس إنك راجع لنفسك فعلا، مش مجرد إن أنت بتهرب من التعب ولا بتحاول تظبط صورتك قدام الناس. لأ، أوقات الرجوع بيبدأ بخطوة هادية جدا، بس بتغير كل حاجة بعد كده. وانت بتقرر ايه الحاجة او ايه الخطوة اللي انت هتاخدها، خلي في دماغك او خلي جواك صوتك انت بس. لو عجبكم المحتوى اتمنى تشاركوه مع اصحابكم، واتمنى ان انتوا كمان تشاركوني بتجربتكم في رجوعكم لنفسكم. ايه الخطوات اللي خدتوها او لو لسه بتحاولوا ترجعوا، شاركوني ايه الحاجة اللي انتوا قلتوا عليها لا، او عملتوها عشان كنتوا بس مش عشان حد تاني، وكان الصوت نابع فيه من جواكم مش من اصوات الناس اللي حواليكم.